السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخواتي واحبابي في الله، اهلا بيكم في قناتنا قناة منوعات نور. جينا النهاردة حلقة جديدة من سلسلة المرأة والحمل، هنتكلم فيها عن علاج السعال للحامل. قبل ما نبدأ الحلقة بتاعتنا احب افكركم باللايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. نبدأ الفيديو بتاعنا بسم الله. محتويات الفيديو بتاعنا نتكلم عن السعال عند الحامل، علاج السعال عند الحامل وتجنب الإصابة بالسعال، وطرق منزلية للتخفيف من السعال للحامل. ونبدأ الفيديو بتاعنا. السعال عند الحامل، تتعرض الحامل خلال فترة حملها إلى العديد من المشاكل والأمراض الصحية، وإحدى أكثر هذه المشاكل انتشارا هي الكحة أو السعال، نتيجة لوجود أجسام غريبة كالسموم واللعاب الزائد، والتي تتواجد في الرئتين والشعب الهوائية تحديدا، ويصاحب خروجها وجود كمية من البلغم، فتصاب الحامل بالانزعاج والقليل من الخوف، وتحديدا أنه يصيبها في مراحل حملها المختلفة وليس له وقت محدد. لذلك سوف نتناول هنا أبرز العلاجات الطبيعية التي تخفف من السعال وتقضي عليه، ومن أبرزها ما يأتي. علاج السعال للحامل. النصائح العامة لعلاج السعال عند الحامل. هناك بعض الإجراءات التي تساعد على التخفيف من الكحة، نذكر منها ما يلي: أخذ قسط كافي من النوم، الإكثار من شرب السوائل، تناول الأطعمة المفيدة، المضمضة بمحلول محلي ملحي قصدي، شرب الشاي مع العسل أو الجنزبيل أو الليمون. العلاجات الدوائية. في الحقيقة يفضل تجنب استخدام الأدوية خلال الشهور الثلاثة الأولى من الحمل، وذلك لأن هذه الفترة تعتبر من أهم مراحل تطور الجنين. ومن الجدير بالذكر أن بعض الأطباء يفضلون أيضا تجنب استخدام الأدوية بعد الأسبوع 28 من الحمل، ولذلك ينصح باستشارة الطبيب قبل استخدام أي دواء خلال فترة الحمل أو خلال فترة التخطيط للحمل. ومن الأدوية التي تعتبر آمنة بعد الثلاثة أشهر الأولى المنسينول، من خلال دهنه على الصدر وتحت الأنف، الشرائط الأنفية، أقراص السعلة أو أقراص المص، مثبطات السعال التي تعطي ليلا، المقشعات وتعطي خلال النهار، أدوية السعال المحتوية على ميثازوفان التي تحتوي على الكثير من المركبات التي تساعد في التخفيف من السعال. الاستشارة الطبية. يفضل استشارة الطبيب في الحالات التالية: استمرار الكحة لأكثر من بضعة أيام دون أي تحسن، الكحة الشديدة التي تمنع من النوم أو تناول الطعام، الحمى إذا كانت درجة الحرارة 39 درجة مئوية أو أكثر، ظهور إفرازات مخاطية مع الكحة، الشعور بألم في الصدر أو سماع صوت صفير يصاحب الكحة. تجنب الإصابة بالسعال. من الجدير بالذكر أنه يمكن للحامل تجنب الإصابة بالسعال من خلال اتباع بعض النصائح، نذكر منها ما يلي: المحافظة على نظام حياة صحي، التركيز على الأطعمة المغذية، ممارسة الرياضة بشكل منتظم، تناول المكملات الغذائية الخاصة بالحمل والبروتين، غسل اليدين بانتظام. طيب، طرق منزلية للتخفيف من السعال عند الحامل. العسل. يعتبر العسل من أبرز العلاجات التي تستخدم لتنظيف الجهاز التنفسي وتلطيفه وتخليصه من كافة الشوائب التي تؤثر عليه، ومن أبرزها التقرحات الحلقية التي تسبب الكحة أو السعال، ويمكن تناوله يوميا مرتين على الأقل طازجا، أو إضافته لفواكه أخرى أو إلى الماء أو حتى إلى الشاي. الجنزبيل. يساعد الجنزبيل أيضا على التخلص من الكحة لأنه غني بمجموعة من المواد المضادة التي تحارب الميكروبات التي تسبب الكحة كالفيروسات، وتحديدا التي تسبب الإنفلونزا والأمراض المتعلقة بالبرد. ويمكن استخدامه من خلال صناعة شاي الجنزبيل، والذي يمكن تحضيره عن طريق تقشير الجنزبيل ثم خلطه مع كمية من الماء وتحديدا المغلي، بحيث يترك المزيج لمدة تتراوح ما بين 10 إلى 15 دقيقة، ثم إضافة كمية من العصير إلى الخليط مع كمية قليلة من العسل، وتخلط المكونات جيدا ويتم تناولها مرتين يوميا. البصل.
يحتوي البصل على كمية كبيرة من المواد المضادة للميكروبات، وتحديدا الفيروسية والبكتيرية التي تسبب الكحة والسعال، لذلك يستخدم كعلاج رئيسي للتخلص منها. ويتم ذلك من خلال إحضار مجموعة من حبات البصل وتقطيعها ثم غليها في كمية من الماء، ليتم بعد ذلك إضافة كمية من العسل إلى شرائح البصل المقطعة والمغلية، وأخيرا يتم تناوله بعد ساعة من رفعه من النار. الخبيز. وأخيرا يستخدم الخبيز أو كما يطلق عليه البعض الخبازي في علاج الكحة من خلال إحضار مجموعة من أوراقه وغليها في كمية من الماء ثم تغطيتها لمدة تصل إلى 10 دقائق، وبعد ذلك يتم تناولها مرتين يوميا، ويفضل أن يكون ذلك مرة بعد تناوله وجبة الغداء، والمرة الأخرى قبل الذهاب إلى النوم مباشرة. وبكده نكون خلصنا حلقتنا النهاردة. أشوفكم على خير في حلقة جديدة من قناتنا قناة منوعات نور، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.